امال ايه؟ حبيبتي ونور عيني كمان. امال كنت كاتمها ليه؟ ما كاتمهاش ولا حاجه، انا ما كنتش خابر قبل كده. الكلام ده يتقال ميته وكيف، انما اعمل ايه بقى؟ ما هو انت اصل جمالك ينطق الحجر. بجد مش مصدقه وداني. غردي يا طيور، ازهري يا زهور، فاروق بيقول كلام جميل. طب يلا بقى، يلا سوقي وبلاش دلع مرق على رأي الحجة. حاضر يلا، المره دي كفايه عليا كده، ولو اني كنت هقول لك كلام مهم، بس يلا مره تانية. وايه هو بقى المهم؟ انت ايه حكايتك بالظبط؟ النبي زي ما بقول لك كده، انا واقف على صندوق البص اقول لهم ايه؟ ابوي بعت لي جواب هو فيه يعني. السلام عليكم. سلام طابرك يا ايوه وانا سعادتك. متشكرين قوي، بس مش في مركبين دقيق دخلوا رصيف عايزين نفرغوهم. بلاش القعده دي وكل واحد يشوف شغله. حاضر منين الاثنين؟ حاضر حاضر يا عم، حاضر يا عم. طب اطلب، عمال يؤمر وينهي زي ما هو عايز. بكره شيل الجمل بمحمل شيله واحده ده. سبحان العبد الوهاب يا اخي. حبس وفينك ده ليه يا تنحى منك له؟ ما سمعتوش البيه فاروق قال لكم ايه؟ سمعنا يا ريس بيكي، ايه الحكايه؟ بنشرب شويه شاي قبل شاي النهار. شاي قبل شاي، ده انت ماسك قوي والله العظيم. اللي ميه هتتخسر، وبالذات الكلام ده ليك انت خصوصي. ليا انا؟ انا ايه الحكايه يا اخوانا؟ انا بتوسع عليا ولا ايه؟ فتح عليم يا رزاق يا كريم، ده انت ماسك قوي يا ابني. يا ابني ما تقفلش معاي، ما تخلينيش احلف يمين واتحمل ذنب عيالك. انا بقول لك اهو. معلش يا بيتي، ده انت قلبك كبير. يلا اخي روح شوف شغلك، انت هتعمل لي فيها ريس ابد الروح. يلا يا ماسك، يلا شوف شغلك. يا ساتر. يا ساتر، واد ماسك قوي. ايه مالك معفر ليه على الصبح؟ على مسوي يا اخي، ما وراهاش غير الحقد والحسد. ارمي ورا ظهرك يا ابو دبيكي، بالك انا خابر كل واحد في المينا هنيه ضميره ايه. انما قول لي ايه اللي جابك بدري كده؟ ما الشغل ماشي حلاوه وعلى العال واخوك سداد. كده وجدود يا ريس، كده وجدود، بس يعني انا ورايا ايه؟ هروح فين؟ ما ورايش غير الشغل. واه تقعد مع خطيبتك يا فاروق، تتساهروا تتسامروا تاخدوا وتدوا في الحديد كده يعني. كده يعني كيف؟ تقول لها انت بس، تقول لك انت كلبه. ما تحترم نفسك يا اخي، ايه كلبه دي؟ باي تهزروا يا اخي، تتصغرنوا. مش باقي تهار رسمي والحمد لله. حكم حديث الحب ده يا صاحبي ما يخلص واصل. الواحد يفضل يتح في حباله وما تنتهيش ابدا. بتضحك؟ طب ايه رايك بقى في فسحه زين انت وست نرجس في المنتزه؟ ولا اقول لك روح المعموره، رايقه دلوك وحلوه جو. حديث الحب هناك بقى ما اقول لك. الله يا حسني، جيت لي على الوجيعه يا صاحبي. وجيع كيف كفى الله الشر. ما انا يا اخي نفسي اعمل اللي هتقول عليه ده، نتساهروا ونتسامروا وناخدوا وندوا في الحديد وكده يعني، بس ما قدرش. ما قدرش ليه؟ وخير ربنا كتير والعربيه تحت رجليكم، منين ما تقول لها تروح هتروح، ما تقولش ليه. اباي يعني انت ما خبرش ليه ما قدرش؟ لا ما خبرش يا فاروق، وما تقفلش معاي. ما بقفلش معاك يا اخي، فتح انت بقى معاي. مش انت يا صاحبي اللي قلت لي لا تروح هنا ولا تاجي هنا لحسن حد يوعالك ويعرفك تيجي طوبه في المعطوبه والامر ما يسلمش؟ ايوه صح. فاتتني كيف دي؟ لكن ولا يهمك، كلها حاجات بسيطه وملحوقه ان شاء الله. هتروح وين يعني؟ طب هقول لها ايه لما تحب هي بقى تخرج او تتفسح في الحتت اللي انت هتقول عليها دي، وده حقها طبعا. معلوم حقها، لكن ولا يهمك، زي ربك محل غيرها هيحلها. ربنا كريم. بدري؟ حد في الدنيا يسمي بدري؟ يا زهيرة الأسماء مش مهم، المهم إنها قامت بالسلامة والطفل والحمد لله حلو وصحته عال. أنا ابني اسمه بدري؟ يا ستي ما تزعليش، ابقي ناديله انت بقى وقولي له يا دادي يا دودو أي حاجة. انا كنت عارفه كده من الاول. امال لو كانت بنت كانوا سموها ايه؟
نعسه ولا خضره ولا ست ابوها. ما يسموها زي ما هم عاوزين. الله، ايه مش عايزه تعرفي بقيه الاخبار الحلوه؟ لا مش عايزه. حتى لو قلتلك ان حاتم نجح في الدبلومه وسجل رساله الدكتوراه. فوق كده ورده كمان نجحت. يا سلام، ربنا يوفقهم. تعرفي يا زهيره، حاتم ده لو كان لف الدنيا بحالها عشان يلاقي واحده زي ورده ما كانش هيلاقي. اهي حملت وولدت وبترعى طفل، ومع ذلك ناجحه في دراستها ومريحه ابنك ومهيئاله الجو اللي خلاه نجح هو كمان. عايزه ايه تاني اكتر من كده؟ قولي الحمد لله بقى وبلاش بطر. يا وردة يا حبيبتي، 10 أيام في الريف الإنجليزي أو على البحر هيغسلوا تعب السنة كلها. يا حبيبي الرحلة جميلة، أنا ما قلتش حاجة، بس برضه لازم نلم إيدنا في المصروف شوية، إحنا ما بقيناش لوحدنا كمان. يا حبيبتي اسمعيني، نسرق لحظات جميلة كده من الزمن تبقى ذكريات تبقى لنا على طول، صدقيني أنا حريص على كده، بعد كده هنشتاق لها. أنا من ناحيتي كل ساعة معاك ذكريات جميلة. لا حلوة، كسفتيني يا بت، بس برضه مش هتخيل عليا طريقتك الناعمة دي. أنا بتكلم جد يا وردة، صدقيني والله، أنا مش هين عليا أسيبك محبوسة طول السنة بين الأربع حيطان، ما بين مذاكرة ومحاضرات وحمل وولادة، لازم أفسحك. متشكرين جو. بقول لك يا وردة، لو ما وافقتيش تيجي معايا باللات هي أحسن، هشيلك هيلا بيلا بالعافية أنت والواد بدري. دي السلام. طب إن كنت تقدر إحنا موافقين إحنا كمان. لا ده أنا أقدر قوي. ها الجرس بس هو اللي رحبك. حسام، ازيك يا حاج؟ ازيك يا حسام؟ ازيك يا ورد؟ أهلا يا حسام. ها جهزتوا؟ وردة يا سيدي مش عايزة تيجي. مش عايزه تيجي ليه بقى يا ست ورد؟ المصاريف يا حسام. ما انتوا عارفين ان احنا معزومين، وبعدين انتوا عارفين اصلا ان انا اساسا ما بدفعش اي حاجه في اي حاجه. معلش بس برضه المسألة ما تسلمش، وبصراحة أي بنس بدورة أولى بيه. يا اختي ما تتحججيش ببدور، بعدين ده انتوا اساسا عايشين على حساب. تنكروا علب اللبن ومعلومات الاطفال ولا بلاش، ربنا امر بالستر. يلا يلا قومي بلاش تلكيك. حاضر يا سيدي حاضر، حكم الجو حاضر. إيه؟ يابا ناس ما تجيش غير بالعين الحمراء. خسارتك يا واد يا حسام من غير الجواز. تستقيل؟ تستقيل ازاي يا صلاح؟ طبعا لازم استقيل. امال انت عاوزاني اعمل ايه؟ احبس امكانياتي الفنيه المعماريه الهندسيه في الوظيفه الحكوميه؟ يا صلاح يا صلاح، انت دلوقتي مسؤول عن بيت، يعني المغامره مش مأمونه. مغامره ايه بس يا بوسينه؟ انت بتسمي عمل الحر ده مغامره؟ ازاي بس؟ صلاح بكره تشوفي مكتبي هيبقى عامل ازاي. افكاري الهندسيه وتصميماتي المعماريه مش هديها لاي حد ولا لاي مقاول. صلاح من فضلك انا بتكلم جد، وانا ما بهزرش يا بوسينه. يعني ايه؟ خلاص يا بوسينه، انا عزمت. عزمت ايه؟ واحد صاحبي. صلاح خلاص يا بوسينه، توكلي على الله. يعني الحديد كان نصاح؟ امال يعني جبته من عقلي؟ انت كنت خابر يا لا، بس هو كان قال لي وسط الحديث انه عايز يتجوز، هو انا ما خدتش في بالي، حسبته بيقولها في زعله. ده عزم وناوي. ليها علوان. ليه؟ تتجوز؟ طب ما انت متجوز، ومين؟ ست الستات في حوارك اللاتة شلتك من العدم وحطتك فوق راسها من فوق، صبرت عليك وسطرت عيوبك، قم اول ما تشم نفسك تفوتها. يفوتها؟ لا اطمن، مش هيفوتها. كيف؟ هيتجوز عليها، هيجيب لها ضر الزلها، قال عن وضل سبيل. لا، نعمة ما تستاهلش كده واصل. انا مش في نعمة دلوقتي، انا ماليش صالح بده كله. انا في وحلة اللي ما يعلم بيها الا ربنا دي، واخد فلوسها دي له كديه دلوقتي، عمال بحتار لي فيها في الحلال وفي الحرام. اتحددت معاه؟ ايوه، امال هسكت؟ وقال لك ايه؟ قال لي حق شرع ربنا بيقول مثنى وثلاثة ورباع. يعني هم الكل شرع ربنا والشعلق في دي؟ ما ربنا كمان ما يخلصوش الظلم. والله قلت له، قام قال لي وايه يعني اللي هيظلمها؟ ايه مش هتلقى الوكل؟ انا عايز عيل يحمل اسمي وياخد مكاني بين هواره.
تاخد مكانه؟ ورث كان هياك ولا ايه؟ معلوم عنده هو ورث. اما هو ورث نكروا ليه على الشيخ البدار الله يرحمه وعلى ولده البدري قبل السابق؟ انت هتقلب لي في القديم تاني. طب اسوي كيف دلوقتي؟ قال لك ايه ما حددته انت؟ عمل كل حاجه. وخبر قال ليه؟ ايه؟ قال لي بقول لك ايه يا واد عمي، ما شايفش بنت بنوت تكون فرع كده وتكون تعرف تحط الاحمر والاخضر ووردك تكون دفيانه وراكده على عقمه زينه. قال عاوزني انا اشوف له عروسه بفلوسي. تصدق؟ صدق الا صدق. هو ده علوان ابو البكري. الحمد لله على السلامة. الله يسلم سعادتك يا فندم. أنا عمري نظرتي ما خيبت في ضابط كفر. البركة في توجيهات سعادتك يا فندم. وعشان تخف بسرعة أحب أبشرك بقى. اللي أنت كنت عايزه من زمان حصل أخيرا. خير يا فندم. أنت اتنقلت. المرة دي مباحث اسكندرية. صحيح صحيح يا فندم. يلا بقى خف بسرعة عشان تنفذ. مش الناق. أمال إيه يا فندم؟ أنت ترشحت الفرقة في القاهرة في التسجيل الجنائي. على بال ما تخلصها تكون استرديت صحتك. متشكر خالص يا فندم. أظن كده بقى تبقى رديت اعتبارك بالكامل. لا لسه يا فندم. لسه ليه بقى؟ بعد المكافأة والنقل وجواب الشكر من سيد الوزير. البدري. مين؟ أبدا ولا حاجة يا فندم. متشكر خالص. بقول ايه؟ مش يلا بينا بقى؟ يلا بينا ايه؟ احنا لسه قعدنا. ما احنا قعدنا اهو، كلنا وشربنا الشاي والحمد لله. بس احنا مش جايين هنا علشان ناكل ونشرب. ما انا سبق وقلت لك ما احبش اقعد في مطارح زي كده، وكمان ما احبش الموسيقى الافرنج دي. امال تحب الموسيقى ايه؟ احب الموسيقى العربي زي اللي حداكي في الاسطوانات بتوعك. فاكره الاسطوانات؟ انا اصلي ما قلتلكيش كتير كنت اقف فوق السطوح واصنت عليك وانت بتسمع الاسطوانات. عشان كده حبيت اغاني عبد الوهاب وسيد درويش وكل الحاجات الجميله بتاعتك. وبعدين كمان انا ما اعرفش اتحدث معاك كده والناس رايحه وجايه وكل اللي داخل عمال يطلع علينا. ما يلا يا بنت الناس نروح ونقعدوا في البيت لحالنا، اقل نونس الحج والحجه بدل ما هم قاعدين لوحديهم. يلا يا حبيبتي. حبيبتك؟ لو كنت حبيبتك بجد كنت انت اللي تتخانق معايا علشان نخرج ونقعد لوحدنا، مش تهرب مني وتبقى مش على بعضك كده. على حبة عيني وربنا عالم. ليه؟ على حبة عينك ليه؟ ما انت خابرة. لا ما خبراش. لا خابرة، وانا سبق وقلت لك. مش انا سبق وقلت لك ان انا مطلوب افطار؟ افطار؟ ومين من بلدكم اللي انا حتى مش عارفاها دي هيجي هنا؟ لا يجوا ويروحوا في اي حتة. انت اصلك ما خبراش بلدنا، دول عفاريت زرق وممكن يوصلوا لي حتى هنا. يلا بينا بقى يا حبيبتي، يلا بقى. يا ريس. تحت امر سيادتك. الحساب والباقي بكشيش، بس وسع كده. نورة استني يا نورة، خبر ايه؟ هتهمليني لحالي بقى. جري يا نورة، انت بتبكي؟ طب بس ما تبكيش. بس انا ما استحملش كده عشان خاطري. انا لا يمكن هسمح لنفسي ان انا استمر في المهزله دي. مهزله ايه؟ فاروق انت ما بتحبنيش. معاك حق، انا اللي فرضت نفسي عليك. بابا هو اللي لا اوعي تقوليها. مش هي دي الحقيقه؟ لا مش دي الحقيقه. الحقيقه ان انا عايز احب على قد الحاج حسين صبح ومساء. والحقيقه كمان ان انا بتمنى التراب اللي انت بتمشي عليه. يا سلام. ايه
ما حساش ولا ايه؟ لا تبقي ما بتحسيش. يا فندم. قصدي يعني يا حبيبتي انه وبعدين معاكي بقى، ما انا قلت لك ما خبرش في الحديد المزوج. انما احلف لك بايه يا نوره؟ احلف لك برحمه ابويا، وده يمين ما تعرفيش قيمته عندي، وعمرك ما هتعرفيها واصل، ان انت عندي اغلى من نور عينيا واغلى من روحي ذات نفسها، لكن ظروفي اقوى مني يا بنت الناس. انا فعلا ظالمك معايا، لكن والله العظيم غصب عني. ايه سامحتيني بقى؟ لا مش هسامحك الا لما اعرف عنك كل حاجه. كل حاجه؟ كل حاجه ودلوقتي حالا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ايه مالكوا كفالة الشر؟ مفيش يا بابا. تعالي هنا. اتخانقتوا ولا ايه؟ ابدا يا حاج، ولا اتخانقنا ولا حاجه. عن اذنكم. عن اذنكم انا كمان اخش اشوف في ايه. سيبيهم يا حاجة، هم هيسووا امورهم. اخش بس اشوف مالها. معلش يا فاروق يا ابني، بنت وانا عارفها، اصبر عليها شوية، بكرة الزمن يعلمها. ولا يهمك يا حاج، نورة دي ست العاجلين، هي بس عاوزة تعرف أنا ليه ما قادرش أقعد معاها في محلات وأظهر في الشوارع كتير. ده اللي أنا كنت عامل حسابه من الأول، ومش عارف أعالج المشكلة دي إزاي. ما هي برضك عندها حق. وأنت قلت لها إيه؟ هقول لها إيه؟ ولا حاجة، هي فاهمة إن أنا عليها طار. ما هي والحاجة فاهمين كده، وأنا قلت إن ده حل معقول، بس الظاهر إنه مش كفاية. نورة، نورة، هتعمل إيه يا حاج؟ هتقول لها إيه؟ هكلمها وأعقلها. طب ده الراحة عليها، الله يخليك. ما تخافش. افندم يا بابا. تعالي يا بنتي اقعدي. مزعلة خطيبك ليه؟ انا اللي مزعله يا بابا. هي كانت بتقول لي يا حاج. استني بس يا حاجة أرجوك الله يخليك. مفيش حاجه يا بابا خلاص. مفيش إزاي؟ يا بابا انا خايفه اتكلم لحسن حضرتك تزعل، بس انا مش قادره اسكت. مش قادره ابقى مخطوبه لواحد مخبي عني كل حاجه في حياته. تقدر تقولي يا فاروق انا اعرف عنك ايه؟ اعرف عن اهلك ايه؟ عن بلدك؟ عمرك كلمتني عن حد فيهم؟ يا بنتي أنت هتتجوزيه ولا هتتجوزي أهله؟ لازم اعرف مخبي ايه. مش مخبي حاجة. طب ليه ما حدش بيزوره؟ ليه ما حدش جالنا الخطوبه مع ان حضرتك قلت انه من عيله كبيره قوي في الصعيد؟ ما هو أنا اللي ما قلتلهمش. طب ليه؟ يا بنتي عليه طار، ولو حد حس بيه هيبقى خطر عليه، وقلنا لك الكلام ده بدل المرة 10. انا مش مقتنعه بالكلام ده. اللي يخبي خبر خطوبته على اعز الناس ليه يبقى خايف لحد يعرف او حد يسمع. حد زي مين؟ ما اعرفش، يمكن خطيبته او حبيبته او نسايب تانيين. لا ده انت مخك راح لبعيد قوي. يا بابا ارجوك افهمني، انا مش ملاك، انا بني ادم عايزه اعرف كل حاجه عن خطيبي، ده من حقي. ما قلنا لك انت اللي بتنكشي في حاجات مالكيش فيها. ماليش فيها ازاي؟ امال مين اللي ليه؟ ما تتكلم يا سي فاروق، طلع كل المستخبي، ولا عشان لقيت اللي دافع عنك يبقى خلاص؟ اخلصي. انت ازاي تكلمي بالطريقه دي؟ شفت مامتك بتكلمني بالطريقه دي؟ قسما بالله العلي العظيم. حاج حسين. سلامتك يا حاج. حد يلحقني الدكتور يا ناس. انا هطلب الدكتور. رد يا حاج عليا. هي نمرته كام يا نوره؟ علوان ابو البكري كبير هواره بذات نفسه جه وطلبها منك، انا ما مصدقاش. أباي وما مصدقاش ليه؟
هو جاني النهارده زي ما بقول لك كده وطلبها مني. وقلت له ايه؟ هقول له ايه يعني؟ قلت له عن مفيد. كيف يعني؟ انت خابره ان تحيه دي بنت يتيمه وابوها الله يرحمه هملها امانه عندي. ايوه بس انت عمها لازم يعني زي المرحوم ابوها بالظبط. اها اديك قلتيها بنفسك. انا قصدي يعني ان البت مطمع حداها ارض كتيره وكسرت عسل وبهايم وذهب زي ما انت خابره وراسيه. لا بس نسب زي ده ما يتفاتش ابدا يا شيخ عبد الحليم. صبرك عليا ماني كمان مسكت العصايه من النص. امنت البت وامنت الجوازه. كيف ده؟ اول هام قلت له عايز مهرها 5000 جنيه مقدم. 5000 جنيه؟ ايه وكدهم كمان مأخر وبكدهم ذهب. ايوه امال ايه؟ امال كيف نضمن انه ما حاططش عينه على اللي حداها؟ طب وان كان ما حداهوش؟ يبقى ما يلزمهوش. الحديد خدنا والشاي برد. قولي لي الاول ايه رايك؟ خير ما عملت يا شيخ عبد الحليم. خير يا دكتور. لازم ننقله المستشفى حالا دلوقتي. يا مصيبتي، مستشفى لا لا حبيبي يا بابا. مستشفى لا. استنوا بس يا جماعه، استنوا خلونا نفهم. مستشفى ليه يا دكتور؟ عشان اللي بيعملوه ده اولا هو يلزمه هدوء تام، ده غير ان المستشفى فيها امكانيات غير هنا طبعا من اجهزه وتمريض. مستشفى لا، الحاج ما يروحش المستشفى. استني يا حاجه بس الله يخليكي. هو عنده ايه بالظبط يا دكتور؟ ازمه قلبيه. وما اخبيش عليكم ال 48 ساعه اللي جايين دول وقت حرج للغايه. ان شاء الله ربنا هيكرمنا فيهم، بس ده لو التزمتم بالتعليمات. نلتزم ان شاء الله. بس بقول لك ايه يا دكتور، مش ممكن يعني هو يستنى هنا واحنا نوفر له كل شيء، الراحه والهدوء التام زي المستشفى بالظبط. سعادتك تقرب له ايه؟ انا ولده. ابنه يعني. ايوه يا دكتور ابنه. على العموم انا قلت رايي وانتم اصحاب القرار. هو دلوقتي مثلا عايز انبوبه اكسجين حالا. نجيب يا دكتور، نجيب على طول. نجيب كل اللي هتقوله هنجيب، لو لبن العصفور هنجيب، واحنا عندنا اغلى من الحاج حسين. خلاص زي ما انتوا عايزين. ونجيب له كمان يا دكتور ممرضه ولا اتنين يقعدوا يمرضوه ليل نهار. اذا كان كده انا ما عنديش مانع، واتفضل اقول لك بقيه الترتيبات. اتفضل يا دكتور.
سمحت. ايه في ايه؟ يا حبيبي يا ابني، انت بتعيط؟ لا ابدا مفيش. يا مرك يا نعمة، يا مرك يا نعمة. ايه يا الصبح في ايه؟ القرشينات يا اخوي، الفلوس اللي كانت هنا مالها؟ راحت. راحت وين يعني؟ ما خبراش، كانوا هنا وانا وعيالهم من 3 ايام فاتوا. تروح وين يعني؟ ما تدوري زين. ما انا قلبت المطرح اهو. يعني ايه؟ يعني اتسرقوا. اتسرقوا؟ ومين اللي حسرقهم يعني؟ ما خبراش، ما خبراش. بابا انت هتولولي لي عاد ولا ايه؟ امال اعمل ايه واسوي كيف؟ طب فكري يمكن حطيتيهم هنا ولا هنا؟ لا لا واصل. يمكن تنطروا من ايدك ولا حاجه. هيتنطوروا فين؟ هما جنيه ولا 2؟ دول 5000 جنيه. يمرك يا نعمة، يا خرابك يا بنت هريدي. واحد واه يا علوان، يمكن يعني يمكن ايه؟ انا ما عمدش يدي على ايها قرش ليكي الا قدامك وانت خبره كده زين، ولا هيك انت عاوزه تقولي ان انا اللي سرقته؟ يتقطع لساني يا واد عمي. صح، انت ما بتمدش يدك الا قدامي. حسبت. امال حيروحوا وين بس؟ شوف انت عاد. اشوف ايه؟ شوفي مين الغريب اللي في البيت. وحياجي منين الغريب؟ ما انت اللي جبتيه. قصدك مين؟ انا خبر لك. لبيبه؟ اديكي قلتيها بخشمك لا لا يا واد عمي، لبيبه لا. خلاص خليكي على عماكي، انا ملياش صالح انا. يا مرك يا نعمه، يا مرك يا نعمه. حقول ايه دلوقتي العربي؟ عامله حساب للعربي وما عاملاش حسابي؟ لا اصل اصلي يا وليه اللي ما تختشيش انت. طب عشان خاطر الكلمه دي انا ما سكتش. انت يا وليه، انت يا وليه اللي اسمك لبيبه. لبيبه هتعمل ايه يا علوان؟ هقطع اليد اللي تتمد ببيت علوان ابو البكر كبيره ورا. لبيبه لا، لبيبه ما تعملهاش واصل. امال هيكون مين يعني؟ في حرام انا في بيتي؟ انت يا وليه اللي اسمك لبيبه. ايوه يا علوان يا ولدي بتنده. لا لا يا خاله لبيبه، ما فيش حاجه، روح انت. لا استني، وين الفلوس اللي كانت هنا؟ فلوس؟ فلوس ايه يا ولدي؟ كان في هنا 5000 جنيه، راح وين؟ 5 ايه؟ يا مرك يا نعمه، يا مرك يا نعمه. ايه يا بدري بس، ايه يا بدري مالك؟ ما بعرفش اغير، اعمل لك ايه؟ ماما لسه ما جاتش. يا حسام، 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 بدري لازم يغير. اسمع بقى، انا صاحبكم لكن تستغلوا صداقتي وقلبي الطيب وتشغلوني ده انا ده. لا انت دكتور امراض نسا. دكتور يا بني ادم، دكتور مش داده. طب وماله حسام؟ طب اتصرف، انا مش عارف اتصرف خالص. وانا مالي يا اخي، هو ابني ولا ابنك؟ ده ابني، بس شوف لي حل يا حسام. امري لله. وريني يا سيدي. اتفضل. وهي فين مامته دي؟ بالراحه على الواد. الله، مامته عندها محاضرات وزمانها جايه دلوقتي حالا. اهي جت ولا الحوجه ليك. ايه بدري ماله؟ الحقيقه يا ورده مش عارف اغير له. يا رجانين في شبر ميه. ايه يا بدوره؟ تعالى يا قلبي، تعالى يا حبيبي، تعالى يا بيبي، تعالى. عملوا فيك ايه المتوحشين دول؟ تعالى يا بيبي، ادي يا حبيبي حبيبي. طب انت مش عارف تغير له، امال حسام بيعمل معاك ايه؟ الله الله الله، دي بجاحه عائليه بقى. انت مش بتقول انك خبره في الاطفال برضو؟ الله الله، اوعي بقالك 6 اشهر مش عارفه تغير الولد. غيار البيبي يا هانم يبقى كده، بصي. قال مش ده قال. لا والله ما كان العشاء مود عمي. خلي لبيبه اللي بيحلفوا بحياتها تتم في فلوس. انت هتلوم على اللي راحت فلوسها وتحامى على اللي خدهم؟ ما تقولش خدوا علوان. هو ربنا مش عرفوه بالعقل؟ البيت ده ما فيهوش غيرنا احنا الثلاثه،
واذا ما كانتش هي اللي مدت يدها يبقى انا نعمة عاد. هي ما تاخدهمش واصل وانت خابر زين. ونعمة ما تسرقش مالها يبقى ما بقيش غير انا. قصدك تقول كده؟ انا مش كيه علوان البكري اتهم من دنبينه. انا اللي عم بحكم في قضيان هوارك وما اتهم كده من غير بينه. وحق الله لو حد غيرك نطقها بخشمه ما كان طلع من دار حي واصل. خلاص يا ولد عمي، الحديث بيناتنا ما جايبش حقه، وبدل ما نوجع ببعضينا ننهوه بالحزنة. خلا لبيبة لم خلقاتك وبينا من هنا. تلم خلقاتها وتروح على وين؟ تروح معاي. معاك على وين؟ باه هي لقمة وراقدة والله اكتر. مطرح ما ارقد ترقد، اللقمة نقسموها. دبور فقير صح لكن سداد ويعرف الاصول زين. خلي لبيبة بعد عم الشيخ بدار ولده البدري ما تتلطمش واصل. ربنا يخليك يا ولدي ويوسع عليك. لا خير لبيبة ما حتطلعش من هنا. احب على يدك يا علوان، ما تفضحناش وسط هوارة اللي خبر لبيبة زين. همليهم يطلعوا يا نعمة. لما نوعوا على عين الأعيان دبور راح يوديها وين؟ علوان. ما تعايرنيش يا فقري، قدامت لمين قبلك؟ طب عشان كلمتك دي علي بيمين ما هي قاعدة في الدار دقيقة واحدة بعد دلوقتي. يا مرك يا نعمة، يا مرك يا نعمة. خالي لبيبة بينا. اروح معاهم اطمن عليه. سوي ما بدالك، لكن خليكي فاكرة اليمين. الحمد لله احنا كده تجاوزنا مرحله الخطر. الحمد لله. بس هو دلوقتي تلزمه راحه طويله وهدوء تام، ويبعد عن الاجهاد والانفعالات، ويمشي على الدواء والرجيم بنظام لغايه ما اشوفه مره تانية ان شاء الله. ان شاء الله يا دكتور. اما الممرضه الهمامه دي بقى فتيجي معايا بعد ما ادت مهمتها على احسن وجه. كتر الف خيرك يا بنتي. العفو يا حاج، الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. هستاذن انا بس تعليماتي تتنفذ. حاضر. السلام عليكم. عليكم السلام يا دكتور. مع السلامه. حسني اتفضل يا دكتور. وبقى تعالى. الف حمد لله على السلامه يا حاج. الله يسلمك يا حاج. تعالي يا نورة. سامحني يا بابا. لا يا حبيبتي، هو انت فاكره انك انت السبب؟ انا تعبان من زمان بس كنت بقاوح. الهدر ده بس كان علشان اشد بيه على ودانك مش اكتر. الف سلامه ليك يا حاج حسين. والله الله يسلمك. والله سلامات يا حاج، الف حمد لله على السلامه. اظن بقى انتوا سمعتوا كلام الدكتور. فيما يخصك انت يا فاروق، عايزك ما تشغلنيش خالص بحكايه الشغل، مفهوم؟ طب ما تشغلش بالك انت بس وربنا يقدرني. اما انت يا نوره بقى مش عايزك تتخانقي مع فاروق كل يوم والتاني. ما تعملوش كل يوم الشويتين الخايبين بتوعك دول، مفهوم؟ حرمت يا بابا حرمت. اما الحاجه وحسني بقى ده مناكفتهم على قلبي التعبان ده زي العسل. سلامة قلبك يا حاج. الله يسلمك يا حاج. ربنا يديك الصحة يا حاج، ربنا يعلم اليمين اللي فاتوا دول عدوا علينا كيف. ده انت وجعت قلبنا يا راجل. قلبي بيوجعني جوا فاروق، انا عايز دكتور. وبعدها لك يا نعمة واخرة المتمة يا بنت ابوي. اهك يا واد عمي ما قادرش اتحدث وياها واصل. كل ما اتحدث وياها تقول لي عايزين تخربوا عليا وتكرهوا فيا، لحد ما خد في وشه وقلع ومحدش قادر يحدث واصل. وانت كمان يا واد عمي والله ما حد قوى غيرك لحد ما تمكن ومحدش قادر يعقله واصل. خابر يا ولد عمي، خابر من غير ما تقول، لكن ما منوش فايدة الحديد ده دلوقتي. هيا بس لما اجي على لبيبه مكسوره الجناح تبقى دي اخره المتمه. وانا بصراحه ربنا عاد ما سكتش على كده واصل. لا يا اخوي احب على يدك. اها ريت يا واد عمي ريت لحد متى يا بنت ابوي؟ لحد متى هتحجز على علوان وانت خابره انه بيبيع ويشتري فيكي؟ انا عاوز اعرف ليه، سحلك ولا سبيكي؟
ولا يكون ماسك عليك زله. استغفر الله العظيم، ما تقولش كده يا عربي يا ولدي، غيرش بس هي بنت اصول. خالة لبيبة دي طول عمرها قوية وعزمها شديد، ما انت اللي مربيها وعارفة. ليه تيجي لحد علوان البكري وتبقى كده؟ عشقاه ولد عمي، تستحملش عليه اي حاجة. انا بقول لك قدامها عشقاه مهما نعمل فيها مش بدها. اسأل عن العشق دبور. قومي يا خالة لبيبة، قومي خش استريح جوا البيت بيتك، وهواه ساعة نصف في مرماح. لا لا يا ولدي، انا ما ترميش في كل بيت دنشي، انا رايحه دار المرحوم ياسين. قصدك ايه يا خالة لبيبة؟ سامحني يا ولدي، يكن ما يكنش. قسما عظما لو هملت دار دلوكيت لكون مبندق علوان ابو البكري في قلب منظرته. يمرك يا نعمه، يمرك يا نعمه. خالة لبيبة اقصر الشر وخشي. عربي برضك ما يفرقش عن البدري وياسين الله يرحمه. البدري وياسين، اسم الله عليكم يا اولادي وين ما تكونوا. نورة يا حبيبتي، أنا ما عاوزكيش تسمعي كلام الحاج كده من غير اقتناع. من غير اقتناع بايه؟ بإن أنت حبيبتي، وبإن أنت نور عناية اللي باوعة بيها، وبإن أنت ان انا ايه؟ أبا يا شيخة، ما قلت لك ما بعرفش أزوج الحديد. انت منك انت، ده انت ميه من تحت تبن. حلوة جو مية من تحت تبن دي. أنا برضك يا نورة. خلاص انا وعدت بابا ومش هقدر ارجع في وعدي. ما أصل كمان يا حبيبتي اللي أنت بتفكري فيه ده ملوش أساس نهائي. الحب ده كان بعيد عن حياتي قبل ما أعرفك، بعيد قوي لدرجة إن عمري ما تصورت إنه ممكن أحب في يوم من الأيام من أصله. ليه؟ صدمة عاطفية قديمة؟ شوف أقول لها إيه تقول لي إيه؟ طب هتاجي منين صدمة عاطفية إذا كنت بقول لك ما حبيتش من أصله؟ لا يا حبيبتي، أنا ما كنتش هآمن بالحب ده ولا أعرفه، ويمكن لحد السنة اللي فاتت بس كان اللي يقول لي إن الحب والعشق حق للإنسان ممكن أشبط في خناقه أو يمكن أقتله. تقتله؟ ليه؟ ما قلت لك يا نورة قبل كده، أنا جاي من عالم تاني خالص، عالم له أخلاقه وتقاليده، وأنا بذات نفسي كان ليا أفكار تانية خالص، كان ليا أحلام وطموحات غير اللي أنا عايش فيه دلوقتي بالمرة. انا بقى كنت عايزة اعرف العالم التاني ده، وايه اللي خلاك تتخلى عن طموحاتك واحلامك اللي انت بتقول عليها دي؟ ما احنا قلنا لك أنا والحاج وأنت ما صدقتيش. يا نورة يا حبيبتي، أنا كل اللي عاوزه منك إنك تثقي فيا وفي حبي ليكي، وإنك تثقي كمان إن مفيش أي حد في حياتي لا هنا ولا في أي حتة تانية غير نورة. إيه؟ صدقتيني؟ قلت ايه؟ خلصني. نفكروا يا ابو البكري. لا ما نفكروش، غيرك جاهز. غيري مين؟ مليك الصالح انت عاد. ده انا هرهلك جنينه 7 فد تسوى لها 50,000 ب10,000 بس. ده طرحه في السنه الواحده كد اللي هتدفعه، وهرهنها لك 2 كمان. تقوم تقول لي مفكر وما نفكروش. انا ما بقولش نفكره عشان الفلوس يا واد العم، انا خابر انها رهنيه زينه. امال علشان ايه؟ عشان نسيبك العرب ابو هريدي، ما انت خابر عقله وعصبيته. وده هيقول للعربي والانجليزي عاد. مالك انت ومال العربي؟ الجنينه وملك مرتي والتوكيل في جيبه. قوم العربي يقدر يفتح خشمه.
ما احنا ما عايزينش مشاكل معاكم يا واد العم. العربي ما هيسكتش، وانتوا هوارة هتوقفوا معاه، وانا ناسي ما هيهملونيش، والحكاية هتخش في جلبة دماغ احنا في غنى عنه. واه، انت نسيت انا مين ياك؟ لا ما نسيتش. امال ايه عاد؟ طب هتكتب لي ورقة رهنية؟ هكتب لك. ونسجلوها؟ هذه عادلة. كيف؟ طيب افرض. ما افرضش. وعلشان المشاكل اللي هتقول عليها داي، لا تقول للعربي ولا غيره، خلي الحديد بيناتنا احنا التنين كده اصلح. ايه قلت ايه؟ ماشي يا واد عمي. طب يدك اهي على البركة. مليح كده. ادي ختمه والورقه يا اخو. وخاصمني يا زماني ورجع صالح نداني.